Alors انا في جديده، la corniche ديال سيدي بوزيد plutôt. كيبان لكم الظلام ياك؟ Effectivement, parce que la corniche مظلمه. ما تيقتوش؟ ها انتم شوفوا، سيدي بوزيد غارقة في ظلام دامس. شحال ديال les projecteurs، الا ما كانوش les voitures هزنا الماء. واش هذه هي الطريقه؟ راه le long ديال la corniche، يعني راه حتى راه الا كتشوفوا ما كايناش نقطة ديال الضوء كتبان على المدينه. واش هذه هي الطريقة باش كنقولوا للناس اللي غادي يجيو يزوروا دكاله ولا غادي يزوروا جديدة مرحبا بكم عندنا؟ واش هي هذه؟ Je pense pas. على مشارف الموسم ديال مولاي عبد الله d'ici واحد 20 يوم، ف جديدة كيبان ليا plan زوين. ايوا bien sûr، هاد الضو كاع كامل راه حنا اللي تنخلصوهم ضرائبنا. سعدتنا.